بسم الله توكلنا. ان شاء الله النهارده احنا هنجمع الشامبر اللي احنا فكيناه باللحام واحده واحده كده ان شاء الله قدامكم. هو زي ما انتم شايفين كده متفكك. هنجمع مثلا الجزء اليمين الحاجات اللي احنا فكيناها عن طريق اللحام بالفضه وادوات المنصهر ديت اللي هي يعتبر البودره اللي بتساعد على انصهار الفضه. هنجمع الاجزاء كلها اللي احنا فكيناها بالراحه. بسم الله. هنعمل كده دلوقتي. انا دخلت حته الفضه بتاعتي وحطيت البودره بتاعتي كده، بدات الفضه تسيح فشلتها من على النار مع بال ما احضر القطعه اللي انا هلحمها فيها. هنجمع الجزء اليمين كله. لا دي بتاعت الجزء اليمين زي ما انتم شايفين كده فيها كيرف عشان الكسر بعد كده يتلحم فيها، ما تكونش جوه قوي ولا بره قوي. ممكن ننفخ شويه في النار لان النار كده كده بطيئه. حتى شايفين المجرى مفيش مجرى بتاعت العدس. لو الحته دي طلعت من بره هتبقى المشكله تفكها تاني، فلازم يبقى الحته دي متساويه زي ما انتم شايفين كده. ده تيست. هنجيب الكتف اليمين وهنجمعه برضك. ده اليمين ولا الشمال؟ احنا لو حطينا الاتنين جنب بعض لخبطناهم كده هنعرف ازاي. هتلاقي الكتف اليمين من الشمال اهو، يبقى ده كده الشمال في زاويه، ده الشمال وده اليمين في الكيرف، ده اليمين. هنمسكه بالشيفت بتاعنا ممكن الملقاط عشان برضك ايه، وهنحط حته فضه برضك وبودره عشان تساعدنا على الفضه اللي هي تسيح. استنى الكتف لما يحمر شويه. طبعا ناخد من فوق مش من تحت. وادي الكتف بتاعنا اللي احنا لحمناه الاولاني. وتكون ايدك حساسه جدا خفيفه، مش تقيله كده وماسك نفسك، لا تكون ايدك خفيفه جدا. الكتف قرب يحمر، شايف الفضه هي بتنصهر. بشيله بالراحه كده من على النار وطفي في الميه. ده كده يعتبر الكتف بتاعنا عامل كده. في برضك اللي هي الحته الصغيره العروه اللي تحت. طب انا حطيت الاتنين جنب بعضيهم اهو. اخد انهي واحده لخبطتهم. همسك كده الشمبر الكتف ده الحته العروه الصغيره دي، ايوه دي فعلا كده، لانها لازم يبقى فيها لحميه كده كده. وتنفع دي. طيب بص كده الناحيه التانيه عكس. تنفع؟ لا عشان هنا في مجرى عامله زي السبعه، هي دي الصح بتاعنا. هي دي تركب ودي تركب، بس الاخص تكون بدايتها احسن كده. تمام. برضك احط حته الفضه بتاعتي بتساعد على الانصهار البودره. ايدي تكون برضه خفيفه كده. الفضه بتاعتي ساحت. امسك الحته بتاعتي واطفي الشيفت بتاع الميه. في ميه اهي عشان لما اجي امسك العروه بتاعتي كده عشان ما تتسعش. ادي القطعه اللي انا هلحمها. دخلت الحته الاولانيه اللي بتساعد عليها الفضه، اللي ساحت عليها الفضه. القطعه التانيه ليها ماسكه، ممكن امسكها كده، ممكن امسكها كده. في مسافات اللي انا ايه الحم الحته بتاعتي فقط لغير ما تضرش بقيه الشنطه.
شوية بودرة بردك بتساعد على الإصابة. الحتة بتاعتي بدأت تحمر، شايف الفضة بتسيح وتجري. بصوا هنا في حتة طالعة زيادة، دي ممكن تبقى مشكلة معايا بعد كده، فاضطر ادخلها تاني وارجعها سنة ورا. اهي كده بقت مظبوطة معايا. بطفيها ممكن اركب المسمار بتاعي دلوقتي، بس اهم حاجة النار ما تخشش على القطعة دي خالص اللي انا لحمتها. ممكن تلاقي بعض الرايش زي ما انتوا شايفين كده، كل ده مع الصنفرة والفرشة بيروح. ادي المسمار بتاع الكتف. هلحم العروة اللي احنا قلنا عليها قبل كده لو فاكرين، اللي هي باظت او مكسورة، اللي هم دول. هجيب مفصلة اليمين، ممكن تبقى قطعة جديدة وممكن اخدها من شمبر. هاخدها انا من شمبر دلوقتي قدام حضراتكم. ممسكهاش من الحروف دي خالص، بمسكها من ورا عشان ما تطبقش مني. زي ما انتم شايفين كده مسكتها من اللحمية اللي ورا دي، مش من قدام، لو من قدام هتبوظ. وممكن اجيب واحدة جديدة زي كده حسب الموجود عندك، حاجات قديمة بتاع. لكن دي عاوز برضك اعمل شاشنة على المفصلة الحلوة دي. كده العروة دي يعتبر ضيقة شوية، في منها نوعيات برضك الأوسع شوية، بس هشتغل بالقديمة. همسك برضك الوش وهبدأ قطعة فضة صغيرة مع الانصهار، وبركز مكان اللحام بتاعي بتاع العروة اللي هي كده، وما دخلش الكتف النار بتاعتي على الكتف كده عشان غلط، على الحرف فقط لا غير. وامسك الحته دي بحرص عشان لما تيجي تسخن يبقى انا هزقها بحرف الشيفت على خفيف، يبقى انا عارف مكانها فين اللي هتركب بالظبط عشان الدراع ما يفتحش مني بعد التركيب. كده انا اتأكدت لا فيها عوجة صغيرة وهي سخنة كده، هعملها
كده مظبوطه. كده اطفي اللحام بتاعي. قبل ما اطفي اللحام ممكن اعمل ششنه صغيره في حاجه قديمه عندي. ششنه يعني اعمل كروكي كده وهي راكبه معايا. كمثال كده. كده الكتف مش مفتوح او العلو طالع بره بتاعت اللحام تبقى كده او كده. لا كده صح وهي سخنه كده اللحام يعتبر بارد. بس برضك هطفيه. ده الجزء كده اللي اتلحم. يبقى كده جمعت الجنب اليمين كله. هبدأ اشتغل في الكوبري اللي في النص والحاجب. ادي الكوبري بتاعي. ده الحمه كده مظبوط ولا الحمه كده؟ الحمه مرة الطريقة الأولانية يبقى كده. يبقى امسك القطعة دي من هنا. وبرضك بحط حتة الفضة بتاعتي. مسكة الوش او الكوبري ده ممكن امسكه بكذا طريقة. ممكن اعمله كده يبقى انا عارف مكانه كده اهو. يا اما كده كده بعيد عن اي حاجة. احط تحت البودرة برضك معايا على الكوبري ده وهو سخن كده عشان تساعد على الانصهار. الفضة بتسيح ازاي بس مش بالطريقة دي كده. بص الفضة في النار مع الكاميرا هتلاقيها بتسيح اهي. انا كده يبقى انا الحامي ان شاء الله كويس. الفضة كلها انصهرت وساحت في قلب الشمبر زي ما انتوا شايفين. الكوبري ده ما ينفعش يبقى جوه عشان ممكن يكسر العدسة بتاعتي بتاعت الازاز او البلاستيك. لازم يبقى ليها مقاسات معينة زي ما انتوا شايفين كده. كده مفيش حرف طالع. هطفي الجزء بتاعي. اركب الحاجب بتاعي. الحاجب بتاعي اهو. ده كان ازاي؟ كان من بره كده ولا كده؟ في شنابر بعضها كده وفي شنابر بعضها كده بس احنا فكينه كده اهو. ممكن احط كده واحط الفضة بتاعتي بس الفضة ممكن تدخل في المجرى وهتسيح مفيش مشكلة. بس خليني في الجزء اللي هو المكسور احسن لما تكون اللحام زي كده. ممكن امسك كده عشان النار مع السخونية ممكن الاقي بتلسع. فضة برضك بدل الفضة تسيح بشيل. بمسك الجزء بتاعي برضك الحتة دي ممكن احط لها حتة بودرة صغيرة. انا شايف مقاس الكوبري المكسور في الكاس القديم اهو. بركز النار بتاعتي وبركز على الوش والكوبري. بلاقي الفضة بتسيح اهي كويس. ببدأ اشيل ايدي بالراحة. كده اللحام بتاعي بيحمر والفضة بتاعتي شايفها اللي هي انصهرت اهي. ان شاء الله كده متأكد ان تمام. بطفيها في المية. ممكن لو اللحام عزيز عليك اوي ممكن متطفوش في المية عشان بيضعف من الماتيريال بتاع الشمبر. وادي برضك نفس نمط. مفيش هنا حاجة تكسر العدسة. اهم نقطة في اللحام هنا برضك مظبوطة.
كده جمعت الجنب اليمين، هجمع السوسته بتاعتي بالمره. ده الدراع اليمين والكفر اللي احنا فكيناه. الكفر ده يمشي يمين او شمال مفيش مشكله. ادي الكفر وادي السوسته بتاعتي. اتفضل. هنا مكان الكفر موجود اهو، متعلم معايا القديم، فلازم اخلي بالي من النقطه دي كويس عشان مسرحش والحم، وبعد كده احط السوسته بتاعتي، وبعد كده افكها تاني، وبعد كده ابدا افك الكفر تاني وارحله سنه ورا او سنه قدام، واركز في النقطه دي بالذات. ادي الكفر بتاعي وادي الفضه اللي انا كنت عاملها ولا بحط بودره. انا شايف الفضه كويس، ايوه كده، دي كده تمام كده مظبوطه على اللحام القديم. بس ببدا احرك سنه صغيره كده عشان الفضه بتاعتي تسيح. انا كده متاكد الفضه بتاعتي ان شاء الله ساحت، مسكت الطرف بتاع الكوب بتاع الكفر والدراع، وبرضك متوسط كده. الكفر بتاعي متوسط، اللحام كده سخن يعتبر، انا هطفيه في الميه تمام. واحط السوسته بتاعتي القديمه، راكبت بسهوله اهي. حتى لو لقيتها في مشكله في التركيب بتاعها ممكن اوسعها شويه هنا بالبنز زي ده. هركب السوسته، مسمار السوسته بتاعت الصغير. ازاي بقى بيركب مسمار السوسته؟ انا بعمله كده مثلا، كده. في ناس بتفكه بتربطه، وفي ناس سنه صغيره مثلا بالشاكوش، سنه صغيره كده كده مسك معايا، وابدا اربط المسمار اللي احنا فكيناه في الاول خالص واحنا بنفك الشمع كده. كده تمام، بيربط معايا كده، اتربط معايا. وادي السوسته بتاعتي اشتغلت اهي، وادي الكتف اللي احنا لحمناه. وادي الشوكة اللي احنا نعمل عليها تيست قبل ما نركب المسمار. كده دي فيها عيب، العيب بتاعها اللي الكفر بتاعها لازم يدخل سنة حوالي 2 مللي، يعني تبقى كده. شايفين المسافة عاملة ازاي؟ هضطر افك تاني المسمار بتاعي. انا ركبته قبل كده. ادي المسمار بتاعه، وادي السوسته اهي، وادي اللحام دخلت انا على النار. دي المشكله اللي احنا كنا بنتكلم فيها واحنا بنلحم في الاول خالص، هندخلها حوالي 3 مللي لجوه. لازم اللحام بتاعي يحمر برضك. اي حد بيتعلم لازم يبقى النار في الاول خالص صغيره. انا صراحه ما اتعودتش ان الحم بالنار دي خالص. انا النار بتاعتي عشان انا
متمرس في المهنة دي شوية وبحبها، بشتغل بأضعاف النار دي، بحساس جدا على المعدن وانا شغال. شايفين الفضة بتسيح معايا؟ دخلت الكفر بتاع السنة صغيرة وبطفي وبحط السوستة بتاعتي تاني، بس مش هحط المسمار بقى المرة دي، بعمل كده وبعمل كده. شايفين كده الكفر دخلته اكتر من طاقته، لازم يطلع سنة صغيرة. انا اتعمدت اعملها كده عشان تعرفوا لما تيجي كفر بالذات يركب سواء على مقاساته ويطلع كده، يبقى لازم ادخله كده سنة صغيرة، ملي ونص. لكن المرة دي انا دخلت حوالي اكتر من 2 ملي، يعني المفروض كان 2 ملي، انا دخلت 3 وكسور. يبقى كده برضك في مشكلة صغيرة، ما ركبتش المسمار بتاعه وافك تاني واطلع الكفر سنة صغيرة. انا بتكلم في الناس المبتدئة على سبيل ما يغلطوش الغلطات دي. مع الاستمرارية طبعا ان شاء الله تبقى كل حاجة مظبوطة معاهم. انا كان زماني ان شاء الله قفلت الشمبر ده كله قدامكم، بس انا حبيت اشتغل واحدة واحدة واقع في اخطاء عشان تعرفوها. الفرد ساحت كده، طلعت سنة صغيرة. طفيت دراعي، ركبت السوسته بتاعتي وركبت برضك المسمار بتاعي. بربط مسمار، وادي السوسته تمام. بس يعني ممكن مثلا مع اللي مش عاوز يربط ويدق عليه مره واحده، لازم يستحسن يحط نقطه امير صغننه هنا على الجزء ده، على سبيل لو المسمار دوت فيه حوالي 3 سنون، ده الالوز اللي هو بتاع المسمار الصغير اللي زي كده، هتلاقي 3 سنون الوز. لو دقيت عليه بالشاكوش على طول هتلاقي الالوزات دي كلها فوتت. فبناء عليه هو ماسك نفسه كل حاجه، بس ممكن تحط نقطه امير، بس انا مش هحط امير عشان انا جربت دقه صغيره يعتبر سنه طارت، مفيش مشكله في سنتين، فربطت الالوز. الحاجه الدقيقه جدا دي 3 سنون الوز. طبعا على ايدي بعيد شويه عشان النار، عشان ما تلسعش. بعمل قدامكم المفروض يتعمل اللي انتوا تشوفوا الكتف ده كله سليم. ادي شمبر كده مظبوط، وادي السوست بتاعتي شغاله. اركب مسماري. طبعا تركيب المسمار ده بقى في ناس بتشتكي منه كتير، ساعات بيركبوا المسمار بتاع النضاره وتتكسر الكتف. في حاجه طالعه اسمها مسمار شوكه، مسمار شوكه ممكن استعمله برضه كده، مش باين النص، يعني هيضايق اللي هيجي يركب، واضطر اعمل كده من تحت. طبعا انا ماسك نص شمبر، اضطر برضك اسند على حاجه واعمل كده. وادي المسمار بتاعي اللي احنا بتاع النضاره ذات نفسه ان شاء الله هركبه. انا ممكن امسكه بالشيفت، بس انا احساس ليا ان انا امسكه بزراريه بشرشره شويه زي كده. انا متعود على كده، وبعمل كده على سبيل يمسك معايا، ثم مركز
اللي هو كده يبقى ماسك نفسه يضغط. ها بتك شوية سنة وبشيل من تحت شوية لغاية بس ما ايه يدخل في قلب المجرى زي ما انتم شايفين كده معوج. حاول ايه اعمله كده. ده مسمار النضارة ذات نفسه، الزبدية اللي احنا قلنا عليها مشرشرة. بصوا سمعت طبعا تكة صغيرة. التكة الصغيرة دي أول ألوظ بردك شبت فيه على سبيل يبقى كده واخد وضع المسمار اللي هو يركب على طول. ده مسمار النضارة كده. أنا هربط المسمار بتاعي ومتأكد اللي هو إن شاء الله على المجرى من تحت لأنه مش معوج، مستقيم مش معوج. المسمار مش معوج كده، مستقيم. خلي بالك من النقطة اللي انتوا بتركبوا المسمار دي بالذات، عشان ساعات الناس متاخدش بالها ممكن تعوق. شايفين تعوج ازاي؟ كده المسمار نط من الحتة الصغيرة المجرى اللي احنا قلنا عليها. انا بدوس كده، انا بجيب كده المسمار سنة اهو. هنا العلبة بتاعتي اتفتحت شوية اهي. في ناس كتير اوي بتغلط في المسمار زي كده، بس برضك هركب لكم نفس المسمار. ادي المسمار وادي الزرادية كده. المسمار دخل في المجرى كده. بربط المسمار عشان انا سمعت التكات الالوظ اللي اتفوتت. انا كده متأكد ان ايه اللي المسمار ركب تحت. انا المسمار بتاع النضارة وادي النضارة والدرع. وادي الكتف بتاعي مظبوط، وادي القفلة وادي الفتحة. كده انا هشتغل في الجزء التاني ان شاء الله. الجزء اليمين اللي احنا كنا شغالين فيه هلحم برضك العصفورة بتاعتي هنا. في ناس بتسميها عصفورة، في ناس بتسميها قاعدة مخدة، حسب ما هم عاوزين يعني. ثم انا المرة دي وطيت النار عشان الصوت برضك يطلع واضح. ادي الفضة صاحت. دي ماسكة النضارة دي في المخدة دي بالذات كده زي ما انتوا شايفين الماسكة دي. وادي الجزء اللي انا
انصهارة الفضة دي المخدة، وادي الوش اللي بلحم فيه. اتأكدت ان الفضة بتاعتي بردك ساحت. انا مش هطفي المرة دي، وامسك الجزء المفروض الحمه بتاع العصفورة اللي هترمي فيها المخدة. في جزء هنا اللي هو ده كده يعتبر المسمار بتاعي هيركب من فوق، وممكن ساعات يتقلب من تحت، بس كده مش هيركب. ادي الجزء بتاعي اللي انا فكيته كده مظبوط. ادي مكان اللحام. الماسكه بتاعتها كده عشان ما يعتبر كده يعني ما بوظش اي حاجه في الشنطه. الماسكه دي مرتاحه، وانا يعني شايف الجزء بس اللي بلحمه. طبعا انا محطتش فلتر، يعني بحط الفلتر بتاعتي. حاول اركز النار على الحته اللي بلحمها، مش تحت هنا فوق. تمام. وهذه القطعه اللي انا هلحمها. انا حاسس باللحام بيسخن في ايدي، هضطر امسكها بطريقه كويسه شويه زي كده. والشيفت برضك بقى سخن، بس ايه يعني لو في حد شيفت بيسخن في ايده وهو شغال، يا ريت يفصل شغل ويطفيه. كده مظبوط. كده مظبوطة معايا. بطفيها. ادي لحام 2 3 4. ده كده لحام 2 3 4 5 6 7 8. ده 8 لحمات نص النجار. هيطلع بالشكل ده كده. طبعا تقولي الدراع ماله معوج لتحت ليه؟ لا، مفيهاش مشكلة خالص. ادي الزرادية وادي العدلة بتاعتي عشان يبقى انتوا شايفين.